انتهت جلسة المحاكمة التي شغلت العالم بين النجمين جوني ديب وزوجته السابقة أمبر هيرد يوم الجمعة بعد أن شغلت ولأسابيع الرأي العام على منصات التواصل الاجتماعي الرئيسية. هذا بينما لم يصدر الحكم النهائي في هذه القضية. سأخبركم في هذا الفيديو عن الشكل الذي سيصدر به الحكم النهائي يوم الثلاثاء القادم. أصل القضية يعود إلى عام 2018 حينما كتبت أمبر هيرد مقال رأي في صحيفة الواشنطن بوست وصفت فيه تجربتها بأنها شخصية عامة تمثل العنف المنزلي، وتتهم في نفس المقال الممثل جوني ديب بضربها وتعنيفها خلال فترة زواجهما بين عامي 2015 و2017. بعد ذلك قام النجم جوني ديب برفع دعوى قضائية ضد زوجته السابقة أمبر هيرد بتهمة التشهير بشأن مقال الواشنطن بوست. يطالب الفريق القانوني لجوني ديب بدفع تعويض قدره 50 مليون دولار عن الأضرار التي سببها مقال أمبر هيرد لجوني ديب. جوني ديب يقول إن المقال الذي صوره زورا على أنه مسيء كلفه الغياب عن العمل في هوليوود، والذي شكل انتكاسة كبيرة في حياته المهنية بسبب مزاعم العنف المنزلي من قبل زوجته السابقة. بدأت المداولات في القضية بين الزوجين الشهيرين في شهر أبريل الماضي واستمرت 6 أسابيع. استمع المحلفون خلالها لأكثر من 100 ساعة من شهادات العشرات من الشهود. قدموا في المجمل وجهات نظر متناقضة لجوانب الحياة الخاصة بالزوجين السابقين. فريق الدفاع عن جوني ديب عرض صورا تكشف أكاذيب هيرد على حد وصف المحامين وتظهرها بدون أي آثار للضرب في التواريخ التي قالت إنها تواريخ تعرضت فيها للضرب. كما عرضوا تسجيلات جديدة تكشف تعرض جوني ديب للضرب على يد أمبر هيرد. في المقابل رفعت أمبر هيرد دعوى قضائية مضادة ضد جوني ديب تطالبه فيها بتعويض قدره 100 مليون دولار لأنه شوه سمعتها عندما وصف فريقه القانوني روايتها للأحداث بأنها مزيفة وخدعة عنف جنسي. كما وصف فريق دفاعها جوني ديب بالمتنمر والمسيء والقرصان الأمريكي الذي لا يمكن الوثوق به، حيث أبلغت أمبر هيرد المحكمة أن جوني ديب متوحش وقاس ومعرض للإدمان على المخدرات والكحول والسلوك العنيف. كما اشتكت من المضايقات والإذلال والحملة التي تستهدفها على حد قولها كل يوم على وسائل التواصل الاجتماعي. جوني ديب قدم صورة مختلفة تماما وادعى أن السيدة هيرد كانت زوجة متقلبة أساءت إليه وأهانته، وأن لديها حاجة للصراع والعنف، وتسببت له في إصابة جسدية بقطع طرف أحد أصابعه. قدم محامو النجمين الطليقين جوني ديب وأمبر هيرد مرافعاتهم الختامية يوم الجمعة بعد 6 أسابيع من توجيه اتهامات متبادلة بالعنف الأسري بين الزوجين، وقد ادعى كل منهما تعرضه للأضرار التي لحقت بوظائفهما في هوليوود. وبينما ينفي كل التهم الموجهة إليه من طليقته أمبر هيرد، يقول جوني ديب إن مقالها أضر بمسيرته المهنية بشكل لا يمكن إصلاحه، فقد أصبح مستقبل جوني ديب كممثل في هوليوود مرهونا بقضية التشهير ضد زوجته السابقة. أثرت القضية أيضا بطريقة ما على مسيرة أمبر هيرد، لكن جوني واجه انتكاسة كبيرة في حياته المهنية بسبب مزاعم العنف المنزلي من قبل زوجته السابقة. فمنذ أن بدأت المعركة القانونية بين جوني وأمبر تمت إزالة اسم جوني ديب من العديد من الأفلام ذات الميزانيات الكبيرة. فبعد مقال أمبر هيرد قامت ديزني بإقصاء جوني ديب من لعب دور البطولة في سلسلة قرصان الكاريبي 6، كما طلبت منه الاستقالة من لعب دور في فيلم فانتاستيك بيستس. بالنسبة لأمبر هيرد لم يتضح بعد مدى تأثير هذه القضية على ظهورها في فيلم أكوامان 2. وإلى جانب الخسائر المهنية فهناك تكاليف التقاضي التي قدرها خبراء ب5.5 مليون دولار بالنسبة لجوني ديب دفعها لمحاميه والخبراء القانونيين الذين استعان بهم، بينما كانت هذه التكلفة أقل بالنسبة لأمبر هيرد التي قدرت تكاليف فريقها القانوني بنحو 3.25 مليون
دولار. الجماهير التي تابعت المحاكمة أمام الشاشات أو خارج قاعة المحكمة كل يوم أضافت نكهة خاصة لهذه القضية التي حولت طرفي القضية النجمين إلى بطلين يتقاسمان اتهامات خطيرة بالإساءة العاطفية والجسدية واللفظية، فكلاهما مذنب وبريء في نفس الوقت في نظر الجماهير. لكن ما هي النتائج المحتملة لهذه القضية؟ هيئة المحلفين لم تصدر قرارها النهائي، وستعود يوم الثلاثاء القادم لتنظر في هذه القضية لتقرر نتائج دعوى التشهير التي رفعها جوني ديب والدعوى المضادة التي رفعتها زوجته السابقة أمبر هيرد في نفس الوقت. هناك عدة احتمالات، فمن الممكن أن تتنازل هيئة المحلفين عن منح تعويضات لأي من الطرفين، لكن إذا وجدت هيئة المحلفين أن السيدة هيرد قامت بتشويه سمعة السيد ديب فقد يطلب منها دفع مبلغ 50 مليون دولار بالكامل، أو يمكن أن توصي هيئة المحلفين بمنح ديب أكثر أو أقل من هذا المبلغ. لكن للفوز بهذه القضية يتعين على جوني ديب إثبات أن أمبر هيرد تصرفت بخبث حقيقي حينما كتبت مقالها في الواشنطن بوست عام 2018. التصرف بخبث حقيقي بنظر العدالة يعني أن الشخص نشر معلومات عن قصد مع علمه بأنها كاذبة أو بتجاهل متهور بإمكانية أن تكون خاطئة. طيب ماذا يحدث إن فازت أمبر هيرد بالقضية؟ إذا وجدت هيئة المحلفين أن أمبر هيرد لم تشوه سمعة جوني ديب فلن تجبر على دفع تعويضات، لكن هناك أيضا احتمال أن تحصل هيرد على مبلغ 100 مليون دولار في الدعوى المضادة التي رفعتها ضد جوني ديب تتهمه فيها بتشويه سمعتها. الخبراء يرون أن احتمال فوز جوني ديب بهذه القضية ضعيف بعد أن خسر بالفعل قضية تشهير في المملكة المتحدة ضد صحيفة الصن في ظل قوانين تشهير أقل صرامة مقارنة بالقوانين في الولايات المتحدة. مع ذلك فإن جوني ديب لن يخسر شيئا لأنه رفع دعوى التشهير في الأصل لتبرئة اسمه، وبغض النظر عن النتيجة فليس هناك أي احتمال بصدور حكم بالسجن ضد كل من جوني وأمبر، لأن القضية الجارية هي محاكمة مدنية وليست قضية جنائية. وإذا كانت محكمة فيرفاكس قرب واشنطن لم تصدر حكمها النهائي بعد، يبدو أن محكمة الرأي على الإنترنت قد اتخذت قرارها بالفعل. ففي حين حصد هاشتاج أنا أقف مع أمبر هيرد I stand with أمبر هيرد على تيك توك حصد أكثر من 8 ملايين مشاهدة، فإن هاشتاج العدالة لجوني ديب Justice for Johnny Depp وصل إلى 15 مليار مشاهدة، والعدد في زيادة. وهذا يعني أن أكثر رواد الشبكات الاجتماعية يعتقدون أن أمبر هيرد كانت تكذب عندما اتهمت جوني ديب بالإساءة والعنف المنزلي. إذا أعجبك الفيديو سجل إعجابك، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك إشعار بكل جديد. شكرا على المتابعة الكريمة، والسلام عليكم.